نبدا هذا القصيد بالرحمة والدعاء. الشباب ماتوا وكلهم البحر، مشاو حارقين والعيون دمعة، كانوا 11 وفي زينة العمر، هجروا الوطن وتلعوا تلعة، وركبوا الفلوكة وودعوا التشر، لحقوا اللي كان يستنى ويرعى ويقول بغيت للخارج نهجر. كي مشاهدة كي مول صنعاء، وين ما وله ما عنده زهر، يدور ويدور وتلقاه القمعة، ويرجع الحيط ويغزى الظفر. حرام يخون وما يرضى يسعى، وهذا حال فيه العقل تحير. التالف والجاهل قدمته الشنعة، ورافعين مقامو بالكذب والغر، واللي ينفع الناس يامو مضيعة، ولا من يعبروا ومسيب للشر. خلاو الوالدين قلوب مقطعة، ما ليهم غير الله ودواها صبر، ما نواوهاش مشيا بلا رجعة، وخدعهم اللي قال الطريق مشور. ادى المال وراح وحسبهم سلعة، وولا هارب ورماهم بالغدر، والبحر وحش ما يعرف شبعة، غير الماء والحوت وما فيها قبر. والبحر وحش ما يعرف شبعة، غير الماء والحوت وما فيها قبر. وصابوا راسهم بين موج وخلعة، وقطعوا النفس ولا حد يهدر، وشربوا الماء والنفس ما ليها طلعة، وتفكروا الوالدين وسلموا الأمر، والخوى والصحبة وريحة القصعة. ويا سيدي ويا ربي وهذا ما تقدر. وظلام الحال وطفت الشمعة، وخيم الصمت وخرخش الصدر، وطلعت الروح دفعة دفعة، ورماهم الموج في ذاك البر. شي منهم مكمول وشي قطعة، وهذه حكايتهم مع الخبز المر. وإذا جاء أمر الله ما تنفع رجعة، ولا اللي كان يهندس ويحكر. وجا خبرهم روح تشوف الفقعة، لمي ما تنوح وعقلها مودر. ولهاد الحكاية اسمع ووعى، ما يغرك خارج وفهم وفكر. لا تحسبوا راحة فلوس ومتعة، وعطلة زايخة في الشمس وفي الحر. لا تحسبوا فلوس مشتة مزلعة، والله ما تحزم وتفيق وتبكر، وتخرج من دارك قبل السبعة، في البرد والسم والحال مزير. والحكاية الطول ما تحدها وسعة، وعلى هذا المحال شلة ما نهدر. ويا ربي وارحمهم ما تقامت جمعة، ويا ربي وارحمهم ما تقامت جمعة. وصلي على شفيعنا يوم المحشر، وجعلنا من أصحابه يوم الفزعة، وسقينا من حوضه كاس معطر. ورحمة مولانا ببنها مشرعة لينا ولوالدينا، والناظم هذا السطر.